وأهل المدينة لوداعة، وصارت ضجة، أهل المدينة كلهم طلعوا ورفع إيده الوداع، فضجت المدينة ضجة واحدة في أمان الله يا أبا الحسن. وخرج الإمام الرضا، زين، هذا حال عائلته، هذا حال عائلته في المدينة، لكن ما حال الزهراء خصوصا لما وصل إلى طوس؟ الزهراء تتعفر في قبرها حزنا على الرضا، وتنادي طوس يا طوس ردي من لف الأرض جبحيل، رجعي رجعي لا تضمينا عنك، رجعي إلينا في المدينة. الله يرحم بن فايز. يا طوس ردي من لفا الأرض جبحيلة، لا تفجعيني في الرضا خلي سبيلة. ايش عندك يا زهراء؟ قالت خوفي من المأمون هالغادر يغيلة، شكواي لله العلي الواحد القهار، ردي عزيزي، ردي عزيزي لا يغيل نغل هارون، ما في بني العباس يدعى قط مأمون، كلهم مرام الشر بولادي يرومون، أسأل عسى حيهم فنى ومواتهم نار. ردت عليها طوس صاحت يا حزينة، ابنك يا محزون الرضا لا ترتجينا، ليش؟ قالت شوفي منازلهم خلية في المدينة، نوحي عليهم يا بتول ليل ونهار. لا تخافين علي يا زهرة، بتحمل به وبضم في أرضي، وسيكون لي شأن به. يا زهراء عتبك علي إن كان أمس غير مقبول، هذا حقك يا زهراء، هذا حقك، تعتبين علي تفضلي، لك أنا ما سويت به مثل ما سوت كربلاء بالحسن. يم الحسن عتبك على العين، وينكم؟ وين أصواتكم؟ يم الحسن عتبك على العين وعلى الراس، إن كان شفتي له جسد بالخيل يندأ، وله أخو مذبوح مثل البطل عباس، مفضوخ راس مقطع يمينة وليسا، اتبي على بغداد والمرمي بجسرا، باب الحواي جنازة ماحت قبرها، وان كان ما رحتين وسمعتي خبرا، حتى النصارى واليهود ابدوا استنكار. قالت بابن موسى الفخر كل جمعته، غصب علي ابن الرجس قطع مهجته، لكن ثلاثة ايام جسمه. الله يا ملا عطية، هاي ابيات ملا عطية. قالت بابن موسى الفخر كل جمعته،
غصب علي يا ابن الرجس قطة مهجته، لكن ثلاثة أيام جسمه ما تركته، عتبوا على اللي برضها ظلوا بالأكفاء. أنا أعشب الوادي وارتحت يوم اللفاني، لبيت دعوة سيدي بس ما دعاني، وتحول التعظيم لجلة من مكاني، لكن ما روعت قلبه ولا تحير لحظة. كيف؟ كيف هالاستثناء يا طوس؟ ليش تستثنين؟ قالت مو أنا اللي حيرت جواده، لا كربلاء اللي حيرت جواد الحسين. بالغادر يا ابن النبي تحير حصانه، آمر بتطني بالخيم وانزل مكانه، وفي الغادر يذبحوا جملات أخوانه، 17 من بني عدنان شبان. صاحت لا تحسبوني للرضا، في طوس ما جيت ولا إلى بغداد، ما رحت وتعنيت، كلهم عليهم نوحيت والجيب شقيت. يلا خلي اسمع صرختك. لكن اعظم علي لين عناعي على ابكي على اولادي، قضوا بالسيف والسيف، وامشي على ابوها قتيل الابن ملجا، وان كان بالله تسألوني الياهوه